شو قال لك؟ ما عندك ال look تكوني مذيعة. انت ما عندك ال look؟ I was like excuse me. I'm not gonna trust that person until he proves the opposite. If you don't have a personality خلص you're replaceable. ضروري الكل يكون your best friend. Why you were exhausted? I had an eating disorder. لما رحت عند طبيب نفساني it's just psychological. اتأكد انه my makeup is fine. صفينا دغري اليوتيوب مع ال husband. Yeah ما بدي شيء سلبي بحياتي. Rolling. So clean. لا انا امتى تفاجأت؟ مرة شفت مراية من هون ومراية، عرفتي كيف؟ شفت profile ي، أول مرة بحياتي بشوف profile ي قد هيك. كان عمرك ليه؟ صغير يمكن شيء. Okay. كان هيدا ال teenage. Yeah. الحب الشباب you. والمنخار الكبير، طلعت هيك انا منخاري كثير كبير. لا انت you have a symmetric. ما هو على كبر هو زبط. زبط. هو اول شيء بيكبر المنخار. Yeah. ببين. ما بيبطل يكبر على فكرة، منخارك ودنيك apparently بيضلوا بيضلوا يكبروا. لا الحمد لله احلى شيء. شو الاخبار؟ الحمد لله. ليلى مراد، قديش بيطلع اسمك على اسم ليلى مراد؟ الكل كل ما يلتقوا فيي they're like اسم على، I'm like no ما خلص ما بعرفه اصلا، بس like سموني على اسم تيتا فما خص المغني. ثاقبت. Yeah. بس بيساعد مرات، بتغري بيفتحها breaks the ice. Yeah yeah yeah. انا نفس الشيء حكمت وهبي، كان في مذيع اسمه حكمت وهبي. No way. Yeah بمونتي كارلو من زمان يعني. بس ما بعرف، انا ما بعرفه، مش على ايامي يعني. بالضبط، مش مسمى اسمه يعني. ايه بس كان كثير انه حكمت وهبي، قلت له ايه بس مين يعني؟ مش هو غير واحد. انا عندي شيء اسمه like بيجيني notification كل ما يكون اسمي على شيء article ولا شيء على جوجل، نص ال articles ليلى مراد الثاني. Okay. Fine. طيب بس شو اسمه يعني بصير انت هلا على ال Google search it's great كمان. Yeah. يعني اي ليلى مراد SEO. Free SEO. Exactly. طيب انا كثير عملت search عنك. واول شيء لا بسم الله عم بسال عنك، الجيران كنت search على الانترنت. هلا طلع لي ال YouTube page تبعك اللي هي بتعقد و2.4 ولا 2.3 مليون، which is amazing. الحمد لله. Great. Yeah. بس شوي اخر شيء شو عملنا؟ وقفنا فيديو. ايه صار لي شي سنة مش شي 10 months. Yeah. اخر واحد. وقفت فترة. انا صار لي شي 5 سنين على اليوتيوب. So like اذا بتعمل اي شيء 5 سنين خلص you're like tired، تعبت شوي you know، و you lose هيدا like حب للشيء، like شو بيسموه؟ Passion. Passion، شو بيسموه بالعربي؟ الشغف. شغف بالضبط، انه شوي بتخسره، فانا شوي شوي خسرته. فناطرة تيجيني like ما بحب اعمل يوتيوب وانا ما like مش جاي على بالي اعمله، لان ببين عليك you know، like ببين مش عامله بدك you know، ما في هيدي motivation excitement ولما تحكي وتعمل اي فيديو you know. ف ناطرة خلص عم اخذ break تأرجع لما بدي ارجع، مش بس انه خلص يلا لازم، مش مثل like بس شغلي you know، بدي ارجع من like هذا الحب لان انا لما بلشت يوتيوب بلشت عن جد like I had such a passion for it. I loved it so much. فشوي like I'm just I feel tired، تعبت لان like it's a full time job. YouTube كمان. Is hard. Like العالم بتحس انه بتعمل فيديو، no like it's not like TikTok where like اخرتك دقيقة بتصور you know. باليوتيوب it's kind of like a podcast. بتصور، بدك تصور يعني مرات ساعتين وبعدين بتقطع منه بيطلع like فيديو 10 دقايق video you know? Edit و a lot of work. وتطلع ب like فكرة جديدة. وانا صار لي like عاملة شي 500 فيديو بحياتي، ف شو بعد بدي احكي you know? I'm like okay I said it all you know. ف it's hard, it's a lot of work. فلما تعمل شيء ل5 سنين كل اسبوع فيديو it's tiring. Yes. بس بتعرفي بس في شغلتين، اول شيء في ال algorithm، انه انت ممكن اليوتيوب بحب ال consistency. Consistency بالضبط. وتضلك انه تنزلي. I know مش انت يعني كلنا it's so hard. ايه it is انا hard. بلشت البودكاست تبعي نفس الشيء، وبعدين انه بلشت انا هيك كتجربة وتسلية وكورونا وما بعرف شو، بعدين وقفت فترة لانه بلش شغلي وانعجقت وعرفتي كيف. So هلا اجاني العالم انه no why وقفت وهيك، بعدين حطيتها براسي قلت خلص بدي اعملها، بس ال consistency تبعها is like really hard. It is. It's not easy، وما في، لانه مش الكل بيقدر يعملها. That's why not like عالم بتبلش وخلص بتوقف. يعني انا رح وقف بعد 5 سنين. بعد 5 سنين رجع لي. طب بس يمكن ال topics، يعني انت مثلا كان عندك content related لإلك، وانت مثلا تغيرت حياتك وعم تكبري وتجوزتي وهيدا، فال content نفسه بل يعني الواحد اذا بينوع بال content تبعه او بضله يحكي عن topics معينة، يمكن بضل في انه variety وبضل في اشياء يعملها. فانت خبريني شو ال content كان من الاساس وليش كنت محمسه عليه اول شيء؟ انا لما بلشت يوتيوب بلشته من ال fitness بس، كنت احكي بس عن اللياقة والتغذيه وهالقصص، لان ما بعرف اذا بتعرف القصة، بس I had an eating disorder، اضطراب الطعام. So مرقت بال eating disorder قبل ما كنت على اليوتيوب، فخسرت كتير وزن بشكل مش صحي ابدا، و I had bulimia specifically. فوقت الجامعة فخسرت وزن بس بطريقة مش صحية، وكنت like كتير عندي عقد مع الأكل وهالقصص. بعدين بعد like سنين اكتشفت كيف اخسر وزن بطريقة صحية وبلا like ما احرم حالي من اشياء و make an unhealthy relationship with food. I like fixed it. فقلت انه انا اذا كان في حدا عم بحضره مرق بهالشي، كنت انا like يمكن ما مرقت بهالشي، like I like تجنبته you know. فقلت okay خليني احكي عن الموضوع، مش شايفه عالم بالعالم العربي عم يحكوا عن هالموضوع. فبلشت and did really well. كنت عجبت انه هالقد في عالم بيمرقوا بهالموضوع. فهيدا اللي شجعني اكثر شيء، الردود، like how do they say، ردود فعل العالم. بيقولوا انه اوف انا كمان عم مر بهالشيء. ف then شوي شوي صرت عم بحكي عن الموضوع، كيف تجنبته، كيف عم اعيش حياة صحية بلا ما امنع حالي من الاكل وكل هالقصص. ف this like هول السنين this was the most thing. بعدين هن صاروا يسالوني عن حياتي، ف I started opening up my life more. احكي عن حياتي، فرجيهم عائلتي، like كل شيء، فتحت like الباب على كل شيء. Honestly كنت عن جد it was like a psychology session، كنت اقعد واحكي كل شيء من قلبي you know. بعدين شوي شوي like خلص مروا سنين، صرت مثل ما قلت لك 5 years. ف I feel like خلص قلت كل شيء وصرت حس حالي عم عيد. then I'm like لا ما بدي اعيد حالي، اذا بدهم يشوف فيهم يا بس بتصير القصة انه صار عندك ال audience تبعولك مثل انه it's reality show. Exactly. بيلحقوك، بيعرفوا انه قصصك. It's true. فتركتيهم هلا. I know، بيوصلني messages كل يوم، انا I'm like please just let me be. I need a break. بس ايه، بس I know I plan to come back، بس ما بعرف. طيب بس غير هلا برجع لل career نفسه، لانه ممكن يكون اليوتيوب ممكن يكون career او ممكن يكون it's source of income. Which فيك انت بعدين مثلا تطوريه او تجيبي team يساعدك باشياء معينة لتقدري انه مثلا يساعدك بال content، بال edit، بهالقصص. Probably يمكن مرقتي فيها او انت لحالك، يعني why you were exhausted، عرفتي كيف؟ Yeah، هو I did، I should have gotten an editor. انا من اول ما بلشت يوتيوب لهلا ما حدا منتج لي فيديو، انا بعمل انا من اول شيء لاخرته you know، ف كان لازم اجيب. Yeah، يمكن هيدا اللي تعبك. Maybe I wasn't so burnt out if I had an editor. انا I'm blessed لانه بمجال شغلي، فانه وهن شجعوني، يعني كل ال group اللي بشتغل معه انه شجعوني كثير، ف I'm really blessed لانه هو عن جد منه هين. هو حسب كمان ال content اللي بدك تحطيه وطريقته وقديش هو edited وبده شغل. بس back to the eating disorders، شغله ممكن تكون بتضعف وشغله ممكن تكون بتنصح، صح؟ يعني it's either or. انت اخذتي بس الميل اللي يمكن احلى. لا هلا it's like يمكن تضعف هالفترة. يا ريت عندي انا eating disorder. لا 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 لا، nope. انه طب ما انه مشاكلنا اجمالا انه كيف نضعف. لا لا، it's مش شغله سهلة ابدا. It was very very كثير صعب الشغلة، يعني على جسمك على عقلك، it's horrible. صدقيني في ناس ما عم يروحوا يعملوا عمليات ليضعفوا. ايه اكيد. والله انا عندي مشكلة بضعف. لا لا لا، هلا eating disorder يعني it was like لما اكل like احرم حالي من الاكل، لما اكل like اجبر حالي استفرغ الاكل، يعني مش شغله سهلة ابدا. ف it was كثير صعبة، بس like اذا بتخسر وزن بس بترجع بتنصحهم، you know what I mean؟ لان عم تحرم حالك من شيء اكيد حتفلت عليه بالاخر، you know. كل شيء انه بتحرم حالك منه حتفلت عليه بالاخر، ف I wouldn't recommend it. okay. يعني انا I was No, it's not. joking. Yeah, بس yeah, I انه يعني انه It is, yeah. احلى من انه في ناس صعب control الاكل، يعني كمية الاكل. Yeah. I feel like it's all like yo-yo dieting وهالقصص, which is what I meant. Like that's why بقناتي وعلى كل my social media بحكي عن كيف تعيشوا حياة صحية بلا ما تحرموا حالكم. Like وبعدين أنا ضعفت like شي what's like 20 pounds أو 25 pounds بالعرب بالكيلو، بعرف. شي Like 10 four؟ كيلو I إيه، think like something like divide by 4، 20. No, divide by 2.2, so like شي 10 كيلو. ضعفتهم بطريقة كتير صحية، ف this is what I was talking about. يعني this is هذا اللي كنت أحكي عنه وبعدني بحكي عنه على كل my social media، كيف تعيشوا حياة صحية بلا حرمان، you know، وتخلوها like جزء من حياتكم. مش ضروري تكونوا like بالجيم تعملوا اشياء like خرافية. No, في حياة عادية بالجيم وتمرين وهالقصص بلا ما تكونوا like شيء خرافي. You can make it like fit into your lifestyle, you know. Great. So مرقتي بهالمشكله، بس استعملتيها، استفدتي منها و you built it into a content لتساعد العالم. قلتي انه ما لقيتيه على اليوتيوب، so وخصوصا بالعربي اكيد. بالانجليزي I think موجود. اول بنت حكيت عن هالموضوع باليوتيوب بعالم العربي، honestly I think that's true. I'm not sure, but I think so. وبعدين صرتي اكثر fitness وعملتي your own brand، شو اسمه؟ تاكت. تاكت. تاكت، لبست لك اياها ولا؟ احفظ، قعدت ساعة احفظ، بس انا عم شوف هاي المغيطه، عرفتي كيف؟ إيه، خبرينا شو هالمغيطه هيدي؟ مغيطه. شو تسميها؟ ال belt؟ لا، it's called a band. Okay, a band. او it's بالعربي اسمها حزام المقاومه. Okay. بس it's called a resistance. كثير okay. What does it sound? Tell me. Sounds انه مش بعرف. صعبة؟ Malicious. لا، it's a resistance band, so it acts، كيف بدي افسر لك اياها بالعربي؟ Okay، بالانجليزي، بالعربي، عم ترجم. Okay, it acts like a weight, so انت لما تدفش ضد الحزام كانك عم تدفش اوزان، لان it's acting like the resistance, so like كأن شيء شديد عم تشد عليه ضد ال resistance، so كأنك عم تحمل اوزان بلا ما تحمل وزن. So it's really good للعالم اللي ما فيها تحمل اوزان او ما عندها اوزان بالبيت، او وكمان انه حتى اذا حامل اوزان، it's very you can use it in many different ways. ف it's like انه بتتاخد، بيحملها الواحد بيسافر فيها. Exactly. So it's very it's like practical. Gym بالبيت، اذا ما عندك شيء، احلى شيء السفر، it's amazing. وفيها بس انه بتعمل pulling، مثل ما عم تقولي pulling kind yeah, of. You can pull it or you can push against it. Okay, you can push كمان. Yeah. Yeah. Alright، فكرت بس pulling. So many activities to use. Follow تاكت. Okay. بتعرف. طيب، ليه سميتيه تاكت؟ ما في، there's no reason for انه مش دافعت لي ليلى للاعلانات. Thanks. ما في like هيدا السبب انه اوف هيدا ما له معنى، like معنى وراها، بس كثير حبيت الاسم، بحس it's like وكمان انه بال engineering بسموه tact force، فحسيت it's like Okay. Perfect fit. Cool. بس عم تعملي انت lessons فيها؟ يعني شفت لك على ال website. Yeah. شفت اشياء انه على انت ال social. عملتيها. So I incorporate it with my content, like فرجيهم كيف يستعملوها، اذا لانه هون بال region مش كتير معروفه، معروفة برا بس هون ما كتير لقيت منه. فبعد في هيدا النوع من ال like teaching them how to use، انه كيف بدي استعملها اصلا تصير بدي استعملها. Where to you know? Tackle which type of muscles. Exactly, and how to use it generally. ف this is like the what do they call it, the step of like teaching or شو بسموه؟ Education. Education أول شيء. Okay. بعدين بيصير العالم تصير to see it incorporated. ف that's what we're doing right now. Cool. نعرفها نحن ال band بال gym، نعرفها هي لل pull ups، لتساعدك بس انه to pull yourself more اذا ما بتقدر هاي تعملي في pull ups. كمان فيك تستعملها for that، بس you need like the extra strength one. Yeah. بس it's really cool. I'll send you a bunch. Yeah, okay. انت you go to the gym، صح؟ I go، بس ما جربت ال band. You will. I'll send it to you. No, definitely. Yeah. طيب، ال content اللي عملتيه على اليوتيوب كانت بمرحله انت قلتي انه okay eating disorder، بعدين healthy diet او lifestyle، بلشت تحكي عن قصص، بعدين شفت فتي personal اكثر، travel. وحكيتي على اشياء، بلشت تحكي مع البنات عن حياتك، خطبه، عريس، كذا، بعدين صفينا دغري اليوتيوب مع ال husband. Yeah، فانا ثاقبت انه الوقت اللي بطلت او وقفت يوتيوب على قناتي تزوجت. فانا like نص السبب اللي بدي ارجع، بدي حدا يفكر انه وقفت من شان تزوجت. فصرت تجيبيه معك، تقولي هو بحب كمان. ايه، انا جبته بعد شي 3 سنين او اكثر ما كنت عارفه، قلت له يلا اطلع معي على اليوتيوب، ما كان بده، بعدين اخر شيء طلع والعالم كتير حبته، يعني كتير حبته، هو كتير بضحك. ف بعد like ما عملنا كم فيديو كتير انبسطنا، وقت كوفيد كمان ما كان عندنا شيء نعمله، ف بعد كم فيديو I'm like ليه ما نبلش قناة، like يلا let's do it. بعدين اخيرا قنعته. ف yeah، we have the Ladley channel كمان. Yeah، it's so فانا بعدني على اليوتيوب بس مع زوجي. Yeah، على قناة تانية يعني. هاي ال advantages تبع الكوفيد، مع انا بلشت البودكاست بالكوفيد honestly. Exactly. انه واحد هيك بياخذ بيعمل reset، بفكر انه طب you know شو بدي اعمل؟ هلا ايه، كانه ضغط الحياة شوي خاف، فبلش واحد يكون يصير creative. Totally. Yeah، طيب خبريني كيف تعرفتي على، how did you decide انه he's the one، وحب وغرام وفتي romantic فيها. بودكاست هلا. Exactly. لحظة، في بس اتأكد انه my makeup is fine. Okay، يا ويلي، هي شو رح احطها هيدي؟ عرقت. Okay، cut. One second. The following Thursday. ليلى كانت بدها تشيك الميك اب تبعها. Yeah, you gotta look cute. فقطشنا، you look cute. حتى اجت نقت ال profile اللي بدها اياه، يعني انا بالعادة بقعد هون وهي بتقعد هون. Minimum انت عندك 500 الف episode، انا جاي ضيفه Yeah. مرة. Exactly، no. I gotta look محل ما good. بدك. في على فكرة في دبانه بالاستوديو هالكت. Oh, really? بتضل تطلع معي بالبودكاست. صايرة She's معي my friend هلا صار. Label her as your friend. Exactly. Okay، back to وين قطشنا نحن؟ Back to سألتني عن الزواج. حبك الأول وكيف حبي الحقيقي. التقيتي بالحبيب النصف الآخر. بتعرف لؤي ساهي؟ لؤي؟ ايه، he's also a YouTuber. Okay. Okay, so there's a YouTuber. أنا بعد ما صرت YouTuber، عم جرب أنا. شوي بدون. So في YouTuber اسمه لؤي ساهي، تعرفت عليه لما جيت على دبي، واثنيناتنا YouTubers، انه خلينا نعمل like فيديو مشترك، فعملنا هذا الفيديو وعدلي شافني هونيك. Okay. فمن وقتها تعرفنا على بعض بعد so شوي. التقيتوا بالشغل، بالمصلحة. ايه، فانا عملت collaboration، احلى collaboration طلعت معي، YouTube video و I think شفت، ما حضرت الفيديو، شفت لك فيديو فيه collaboration، فيه ثلاث اشخاص. لا لا، هو انا وياه واخذ بس. Millions كثير. لا لا. Okay. بس this was with لؤي عملناها، and then لؤي كمان كان يعرف عدلي، يعني they were really good friends، فحكاني عنه قال لي هيدا رهيب و blah. I was like اوف. Yeah, and then we started talking and then we fell in love. Okay، حكيتي عن خطبتك وعرسك. ايه، نحن هلا مراحل. we got together، بعدين بعد 4 سنين خطبنا. 4 سنين، okay، that's good. مع انه so نحن like اول ما تعرفنا على بعض we were best friends، so we had a friendship for شي سنه. انا فكرت من Best في friend. يعني مبينين هيك بعدكم جداد يعني. بس we were best friends for like a year، so سنة best friends، يعني ما ولا شيء صار بيناتنا. And then he was my best friend، يعني كنت اقول له كل شيء وهو يقول لي كل شيء، like عن جد عرفنا بعض منيح. انت ال best friend، هو مش ال best friend، هو عم Right? يرسم لبعيد. Yeah, I don't know. بس then like بعد سنة we got together. بعد 3 سنين أو 4 سنين، نسيت، شي هيك، خطبنا. ف like أنا بحس It sounds هلا قلتي لي شي 10 سنين مرقوا يعني وانت صغيرة Yes. قد ايه اقول عمري؟ I don't know، انا teenager شوي شكلك. بالضبط. انه you look cute and small and Yeah، I'm 28. بس still small. Yeah. That's great. بس انه 28، بس اخذتي هالفترة which is something كمان، انه البنات يمكن انه قد شو بتقولي لهم كنصيحه او فكرة، انه ليك اخذتي وقت منيح بين أنا خطبه؟ بحس like انا بدي is like لما اتزوج ما بدي like لا سمح الله، بعد الشر، I think like خلص تزوج مرة you know. على المضمون يكون إيه. يكون مجرب. أنا أصلاً عملنا rodage وظبطنا checklist. Checklist. لا، بس انا like اصلا طبيعتي بدي ادرس الموضوع منيح قبل ما اعمل اي شيء. أي الله يعينه خطوة. الصبي. فعندي control issues already، بس like اخذنا وقتنا عن جد. Like بحس بيقولوا انه بعد like عقلك ممكن يفكر شيء لمدة 4 سنين وبعدين يغير رأيه. ف I gave myself 4 سنين و like عن جد like لأن لانه ال character بيتغير. ايه، يمكن like حتى like بيقولوا مع الحب انه عقلك ما يمكن يكون like الحب يغطي على عقلك لمدة 4 سنين هيدي. فقطعوا 4 سنين. تأكدت انه 100%، مع انه نحن من اول يوم we're like this is it you know، من اول مرة، فمن اول ما بس خليتي غطي. اعطيتي وقت لعقلك انه لحتى تفكري بعقلك مش بقلبك، يعني اعطيتي هذا الوقت. Exactly. وكمان like نتعرف على بعض منيح منيح. يعني بحس بدك وقت like ممكن okay يعني السنة تمرق وبعدين تتغير، like بدك تعطي حالك وقت تتفوتوا بظروف، تتعرفوا على بعض. I feel like ما فيك تاخذ هالقرار بسرعة. Yeah، but you know what ليلى، هلا هيدي اللي انت مرقتي فيها مثاليه هاي شغله. لخبرك ليش، لانه ال advantage وين؟ انت تعرفتي على شخص على بكير وبقيتي معه فترة طويله. بس تخيل البنت معرفة على شخص مثلا عمرها 30، بدها تقعد معه 10 سنين خطبه ويتجوزوا سنتين على على 40. القليل. عرفتي كيف؟ انه كمان كان في advantage انه انت صغيرة والتقيتي بالشخص اللي I اعتبرتيه guess. انه هو شريك حياتك او حبيتيه او شيء، انه I guess. عندك هاي ال advantage، والا Maybe، بس انه ليه تخاطري like Yeah، exactly. انه اذا صار شيء يعني بتخسري هالكم سنه، بس انه ما بتخسري كل انه like تضطري تتطلقي وكل هالقصص، you never know. I feel انه لازم تعطي حالك وقت، يمكن مش 4 سنين. No، 4 بس سنين is great، بس Yeah، انت عم I تقولي feel like 4 سنين قبل وبعدين خطبه وبعدين هيدا، no. لا، نحن خطبنا ودغري تزوجنا بعد شي هلا من كم شهر. يعني خطبنا this time last year، بعد شي 8 اشهر تزوجنا يعني. بصير انه لما بيكون واحد بيعرف شخص بصير انه بعد الزواج مش كتير مثل قبل الزواج، لانه بتعرفي في علاقات انه بعد الزواج بصير انه عم يكتشف شخص جديد. ما بيعرف اطباعه. بعدين هيك بيقول okay maybe it's too late. بالضبط. انا هيدا خوفي، اي شيء، اي قرار باخده يقول it's too late. ما مضيتي اوراق وكذا، ممنوع الرجعه. مشان هيك بدي اتجوز، I took those years تتجنب هالمواضيع. Okay، مضيتي كمبيالات بدك تمضي لي. طيب good. قلتي لي موضوع ملوخيه، هلا جوزك اول شيء مصري، صح؟ ايه. هو بيطبخ ولا انت بتطبخ؟ ما حدا. ما حدا بيطبخ. لا، order. طيب شو قصة الملوخية؟ Okay، so انا قلت بدي ملوخية أطبخ. مصرية ولا ما هيدي لبنانية؟ الشغلة. فانا قلت بدي اطبخ شيء، قلت خليني اجرب، يعني يمكن اطلع يعني بعرف اطبخ، بلكن this is my calling. فانا like اللي بيتابعوني بيعرفوا انه انا like اخرت ال cereal، بحط ال milk، بحط ال milk، بحط ال cereal، that's the most that I'll sandwich. فقلت خلص بدي اعرف اتعلم، فقلت بجرب ملوخية because I really love ملوخية. فجربتها، طبختها انا الي، I loved it. حبيتيها، عملتيها. انا I بمي. was like wow، it's so good. اجى هو عدلي مصري، انا لبنانيه، فنحن بنعمل ملوخية بطريقة مختلفه. Okay، نحن بنعمل ملوخية ورق، ما بعرف اذا انت ناعمه، مزبوط. صح؟ ايه. هن بيعملوها بطريقة مثل ال soup. اجا شافها قال لي مستحيل اكلها. انا I'm like عملت طنجره، يلا مين حياكلهم؟ فاكلتها انا فتت اسبوع. was so good. لا، it's totally different. الملوخية اللبنانيه. ايه. هلا ما بعرف اذا ظابطة ولا مش ظابطه، هيدا غير موضوع. كثير ظابطة. ظابطه، okay. طلعت بعرف، بس ما إلي خلق أطبخ. بس عملت فيديو عن الموضوع، عملت تيك توك على سيرة الملوخية، عملت تيك توك فرجيتهم، قلت لهم هيك بيعملوا الملوخية، okay، مش شاورما. بس ليكي ما فينا ناخذها من لانه الملوخية المصرية خلص يعني it's معروفة. مثل كانه عم تقولي تبوله بلبنان. I بيقولوا لك know. بس ما احكي لهم عرفت اياها. هالشي، ما عرفت هالشي اللي عملت هيدا التيك توك قلب كل شيء، everyone's like لا لا. لا، انت دقيتي بمحل غلط. في نص قالوا برافو بتفهم، في نص قالوا مين عم يعني تحكي؟ بتعرفي شو، مثل رايح على ايطاليا وقاعد محل قهوة وعم يطلب Turkish coffee، مش رح تزبط، بدك تطلب اسبريسو. يعني هيدي True. tradition. I guess، بس انه كل واحد عنده له ذوق. Yes، cool. غير الطبخ شو هواياتك؟ بعرف انه السينما، بتحب السينما كثير. It's like and you sound like انه بتستعدي تقضي كل الوقت وبتاخدي جوزك على ال movies. هو بياخذني، هو اصلا اللي بيحب ال movies. Like هو دخلك على كل ال movies. شيء. Yeah، we sit كل يوم، جايب بروجيكتور حتى كبير، كل يوم نقعد بنحضر movies. بس احلى investment projector. Yes. Sound system وهالقصص. ياي. We did a lot of traveling. وين رحت؟ السيشل، مالديف، وين كان شهر العسل؟ ما تقلي مالديف لانه لا لا. بيكر. لا، honestly لا، سيشلز. ما نفس الشيء يعني. لا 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 لا. انه نفس الرملات، نفس الميات. لا، it's so different and it's so much better. Seychelles. It's have you been? I've been to Maldives. You have to go to Seychelles. شيء غير. You think it's the same، نفس ال vibe؟ No. نفس الفكرة بس different vibe. It's so nice. انه رواق وبحر وكذا Yeah، بس ومي غير. تركواز لا لا، بس غير غير غير، في طبيعة غير. It's just a different vibe. I highly recommend it. نحن we went once، بعدين رجعنا for our wedding because it was just out of this world. It's so nice. لازم تروح. Yeah, I will try it. بس انا I like more the city، ما بعرف ليه. Yeah, I do too. It's not a vacation لما تروحي city، يعني بترجعي تعبانه. بالضبط، بس I love the adventure and that life. Yeah. What's a city that I really liked? We went to Finland also. Have you been to Finland? Snow. No, Finland no. كمان I went twice. It's so nice. You have to. إذا بتحب الثلج وهالقصص. Where do you ما like? كتير. What's your favorite? I went all Europe, Italy, I love it. I went to all Italy, all the cities. Paris, London. Cannes, Nice, London, New love York, London. Canada, LA, everywhere. أكثر شيء بتحبه؟ I love the city. I went to Prague. Oh, I did a photo shoot there, like قعدت شهر Whoa. ببراغ. Yeah. The حبيت. city, wow, the city is البنايات فيها كثير قديمة. هي من Architecture and stuff, بالضبط. yeah. هي من ال cities اللي ما انضربت بالحرب العالمية الثانية. يعني ضلت انه قالوا لهم نحن ما تقربوا صوبنا please، ما بدنا نحارب، نحن neutral، فتركوا لهم ال city وقتها. I have to go. I haven't It's been. Oh wow, it's so good. وثاقبت ال models هونيك كمان تشيك حلوين. فجبت وصلت لك. Czech the woman، وسميته ال exhibition Czech the woman لانه Czech Republic the woman. And then I did a exhibition حلو. 2013. Yeah, it was really nice. So I like when I go، لما اسافر على cities، انه يكون عم بعمل شيء. مثلا هلا I'm planning to go to Egypt، مع انه رايح من قبل، بس حابب روح اعمل بودكاست هونيك، يعني اتعرف على عالم، حلو. اتلاقى فيهم، او اعمل photoshoot، او فوت على ال culture، لانه بزهق يعني. المالديف رحت لها زهقت. ايش بدك تعمل هونيك اذا بدك هالقصص؟ عن جد، يعني انه خلص okay شفنا البحر وقعدنا و relax. هو it's a relaxing place، رايح. بس عصبت، انا الوحيد اللي معصب بالمالديف كنت. والله مثلي، انا عملت يوغا the other day وانا ما بحب يوغا، انا I'm like شو جاي اعمل هون؟ انا I'm like مين بكون معصب عم يعمل يوغا؟ انا نفس الشيء، I swear to God. انا اعطوني، لانه المالديف اجت invitation، so one of the hotel قالوا لي انه it's free invitation وبعقد Might as well, الاوتيل. Yeah. So رحت على المالديف، ومش رايح معي حبيبه قلبي، يعني رايح مش لا في حب وغرام. فرايح على المالديف زهقت، وعط من part من انه عاملين لنا schedule انه اكل وهيدا، في part منه مساج تحت البحر. ياي. انه غرفة ازاز، انه بتشوفي مثل الاكواريوم، بس انت تحت البحر وعم تعملي مساج، بس 3 ساعات. قرفت حياتي، زهقت. Privilege. انه غفلت وفقت وكذا، وانه قلت لها please انه thank you بعقد المساج، بس خلص رح اعصب. Oh my god, I got it. لا، 3 ساعات كثير. ففي اشياء ما بعرف يعني، بس ليك بتطلع اخر شيء بجسمنا الواحد اذا بحب هالقد ال adventure. او انا مثلا كثير بحب اشتغل وكثير بحب ال city وكيف ما اروح بضل راسي يشتغل، فبيقولوا لي ريح شوي صغير، رح لك على محل جبل. مش لا مش طلعت مش خرج massages و relaxation. هاي relaxation لا، وخصوصا كمان ما بعرف انا بودكاست لك ما بدي كتر حكي. لا لا تفضل. بس طب انت شو بتحب؟ فوتي. قلبنا. لا، في اشياء انه هول ال meditation كثير بيعصبوني. لا، انا بس يوغا، يوغا ما في، بس قاعدة عم بتذكر قد ايه I'm not flexible، like it's so not right. بس ما هاي ال band المغيط. ايه، ما خص بال flexibility، هيدي just for it is building هاي muscle and it builds muscles. Yeah. I don't care about flexibility، مع انه I should but I don't. هو هذا ال part، لكن في part قبل الجيم وبعد الجيم لازم نعمله. اللي هو التحمية قبل وال stretching بعد. هذا على طول I skip. Me too، exactly، it's so bad. اعطيني دغري فوت، ما بدي appetizer و dessert، فوت على الاكل دغري. Exactly. ما تضيع وقت. Cool، شو بدك خبريني بعد هيك؟ How many minutes we are in the podcast؟ 30. خلص الحديث سرعة، حكينا كثير. شو في بعد؟ خبريني عن ليك، okay، في موضوع بدي افتحه، لانه هلا كثير بتلاقي ال influencers بيتجوزوا، بفوتوا قصة خبرية الزوجة، which is fine, nice, it's cool، بس unless it's real. بعدين بخلفوا، بصير ناطرين الولد ليكبر، نحن بتلاقيه صار influencer هال baby وكذا. شو رايك بهالشغله؟ قد ايه الموضوع انه it's nice واحد العالم بتحب to share كمان families وهالقصص، بس sometimes انا بدي رايك فيها، يعني انا عندي راي ثاني فيها. I feel like في حدود اكيد. في some parents like بيفوتون بال social media، بس انه like هن حاطين ال boundaries اللي حابين يفوتون فيها. وفي like هيدا انا عندي خي صغير، فوته معي بال social media. ما كنت حاعمل هالشيء، هو اللي طلب، you know what I mean؟ Like بحس هيدا الشيء is like a better way kind of to do it، لان ما بتعرف بعدين يمكن ما بده يكون. بس حتى هلا لما اقعد معه بقول له شو انت، شو احساسك لما تشوف حالك، يعني لما رفقاتك هلا يشوفوا هول ال videos، انت شو احساسك؟ لان انا خوفي يكون انه ما كل شيء على باله، ما exactly. فلأن وانا اصلا ما كنت حفوته الا هو طلب وقال لي please خلينا نعمل. وهو اصلا بعد ما سوينا هول ال videos هو اللي like he loved it. وحتى لما كنا بالسعوديه، لان احنا كنا بالسعوديه، كل ما نروح لمحل like حتى اذا انا مش معه هو العالم تعرفه. فهو he was like his own، he had his own fame و he really liked it. بس الخوف وين؟ اللي بلكي هني ما بدهم. You know what I mean؟ Exactly. حسب، each child is different، بس I don't know how it is like لما تفوت your kid وهو صغير. I don't know how it is، بس أنا personally the way I did it is that هو اللي طلب. You know. لا، انت انه okay عم تحكي مع خيك، وخيك هيك انه بس خيي kid وكذا. Yeah. إيه. He's like my okay kid. بس هو ال trending mom وهالقصص it's Yeah, it's a weird انا I love it, I love it situation. as a family اذا فعلا هيك حلوه وهيك. But when it's so commercial, I just It's a there's a thin line. يعني it's a thin line، بدك تشوف تحسبها منيح. Yeah. واكيد you have to pay attention to شو الولد بده، شو احساسه بالموضوع. اذا مش حابب، اكيد I think it's wrong. طيب، شو مشاريعك وامتى بدك ترجع على اليوتيوب؟ For sure هيك راجعه، ما بدنا نتركها هال page اللي هي 2.3 مليون. Yeah، شفت؟ يعني طلعت هيك انصدمت انا، عرفتي كيف؟ انا بعدني مبلش بس I وطلعت feel like this is me، يعني ما حاعمل شيء اذا انا عن جد مش حببته، you know what I mean؟ Like اذا حتى اذا عندي 2.3 مليون، اذا انا هلا مش حابة الموضوع او مش محمسه و it doesn't bring me joy، ما حاعمله. You know what I mean? Like it's just happiness. This is what I'm choosing now, you know? Like هلا جاي like بحياتي ب a phase، or مش phase، بس I'm learning انه اذا شيء ما بيخليني مبسوطة وبيساعدني كانسانه ما بدي اعمله. حتى هلا I'm starting therapy for the first time ever. فبلشت مع شو بيسموه، دكتور نفساني. Yeah، فلاول مرة بحياتي، وصار لي فترة عم اقول لازم، واخيرا اخذت هيدا القرار انه بدي بلش. فهيدا هلا بلشت، وهيدا الشيء like ان شاء الله هلا بلشت جديده، بس وصلت لمرحلة انه خلص لازم حدا تاني يساعدني، you know what I mean؟ فهيدا ان شاء الله يساعدني ب my بس tell me why، يعني شو اللي واول شيء برافو عليك انه تحكي بهذا الموضوع. I think صار لي فترة عم فكر بالموضوع، بس ما حسيته عيب or anything. مش منشان هيك عم انه اخذت معي وقت، بس حسيت خلص وصلت لمرحلة انه لازم حدا تاني يساعدني بافكاري، لان ما في like سيطر عليهم لحالي kind of thing. ف كثير عالم بيحسوا انه هذا الشيء like انه شو، ال anxiety او Yeah, I have a lot of anxiety and I have a lot of stress بهيدا like خصوصا بهيدا المجال. شغلك هو انت حياتك، you know, so there's a very thin line بين شغلك وحياتك الشخصية، لأن شغلك هو تفرجي حياتك الشخصية، you know what I mean? So في كتير أيام أنا ما بكون like مبسوطة، or بكون like I'm like ما بدي أصلا أقوم من التخت، ولازم لأن بدي أروح أصور. ومش بس اطلع قوم وبدك تكوني طالعة طالعة وبدي yeah exactly. ف it's really طب ليه ما مثل ال eating disorders اللي حكيتي عنها، ليه ما بتحكي عن هيدي I do. المواضيع؟ I do, I do. Where do you find it coming from كمان؟ يعني شو اللي how was your childhood؟ قلبت انا هلا دكتور نفساني. I don't think I need to pay for one. لا، I feel my childhood was really great. It's just ما حدا ما عنده anxiety، بس يعني كل العالم بحبوا يسمعوا maybe you know why, maybe شو لانه كل العالم عندها anxiety. It's just a lot of stress in these days, like responsibility, مسؤولية, just work. What's the meaning of life? You know? ففي كتير قصص يعني بتعطي. أنا أصلا I have anxiety، يعني دايما بفكر إنه like the worst case scenario شو حيصير، you know, like I'm very like kind of negative، مع إنه I'm very positive person، بس بحس like تفكيري negative، تفكيري سلبي، بس مع إنه أنا شخص إيجابي. I don't know how، بس دايما افكاري بس يعني بتحطي على طول مثل ما عم تقولي worst case scenario، انه ممكن يصير هيك. Yeah، دايما like دايما بفكر اذا بشوف شيء بفكر اوف بلكي خسرت كل شيء، you know what I mean؟ Yeah، like مع انه الامور yeah ماشي صح، ماشي perfect. It's weird. We look amazing و you're young و الحمد لله. مشان هيك نطرتي 4 سنين للزلمه، خلينا نتاكد. زي زي بس حتى في كثير عالم بيقولوا انه ليه انت مكتئبه، شو عندك كل شيء. لا و you're young. هلا ليك ما خص، هي ما لها عمر، ممكن يكون الطفل بيكون مرات مكتئب. ايه بالضبط، ما لها علاقة يعني، ما لها علاقة بشيء، ما لها علاقة بشكلك، شو عم تعمل بحياتك. It's just psychological, you know, like انا اول شيء لما رحت عند طبيب نفساني اللي خليني افكر انه اوف، قعد سالني okay like what brings you into that, you know، شو عندك، شو مشكلتك؟ قولي لي. حسيت عم روح عند جد عند دكتور عم قول له ايدي عم توجعني وبيساعدني. نفس الشيء بعقلك، you know. I was like it flipped a switch in my brain. I was like هو الدكتور نفساني، you know، جاي تقولي له شو مشكلتك تا هو يساعدك. It's مثل ايدك عم توجعك، انكسرت اجرك، it's the same thing. مزبوط. وفي إلها او بيكون انه scientific، بيقول لك okay هاي الشغلة لانه عم يصير معك هيك وهيدا الدواء. بالضبط، it's normal. مش ماشي انه له علاقة بالعقل. ماشي عيب. ممكن تكون كمان اشياء لها علاقة ب vitamins او اشياء لها علاقة بالجسم يعني. Yeah, 100%. ف it's something يعني اذا قادر اكيد اذا محتاج هالشيء نروح عند دكتور، ليه في عيب بالموضوع you know؟ yeah I think هلا most of ايه هلا العالم هلا العالم يعني قبل كانت شوي، كانت شوي انه شو دكتور نفساني. حتى انا وصغير انا كنت حابب اعمل دكتور نفساني انا وصغير. Really؟ yeah I swear to God، بس كنت كثير صغير وافتح كتب من بابا لانه كان يقول لنا stories هيك عن magic وراسبوتين وهوديني وما بعرف شو، كنت انبسط فيهم انا. وبعدين هاي ال mental strength وانه هو في يتطلع ويعرف الشخصية. ف I was هيك كنت بابا يحكيني عنه كنت حبيتها، فقلت خلص انا بدي اعمل دكتور نفساني وبدي، فرحت على مكتبه حتى اشتريت كتب عن الموضوع. هلا بتعرفي اللي وقفني انه حدا قال لي، ما رح اقول مين يعني، بس حدا بيقربني كبير قال لي شو بدك تطلع مجنون انت؟ اوف. ف I was like why؟ I was like ايه بكره بتطلع مجنون اذا بتعمل دكتور نفساني. I was like okay، انا كنت صغير يعني، فانه ايه، فكانت ال mentality قبل انه قال اذا بتتعرف على كثير، مفكروا الدكتور النفساني بس انه بشوف مجانين يعني. Yeah. بس هلا I think خلص عم شوي شوي عم يتغير، شوي شوي مش كتير يعني. حتى لما ماما عرفت انه رايحة عند دكتور نفساني هي قالت لي ليه شو في؟ yeah exactly. I'm like it's not about you. خبريني حياتي شو عم بيصير معك، قولي لي انا امك. لا انه شو عملت انا، you know what I mean؟ الاهل، لان اكيد لما تروح عند دكتور نفساني بيسالوك انه انه what did they do، كيف how was your childhood، بس ما سالت انت، بس انه مش ضروري كل شيء خاصة بال childhood، خاصة بانت كيف. ايه والولاد very delicate يعني، حتى لو الاهل يمكن انه ربوا منيح وهيك، بس انه ما بتعرف شو صار معه يعني، عرفتي؟ يمكن قلتي له كل ما تاكل هالاكله بالضبط انصدم الصبي. I know، حتى خصوصا مع الاولاد it's so hard. مشان هيك انا على فكرة انا وعدلي we don't want kids، like ما حنجيب اولاد. مطولين تاخذي شي 10 سنين بعد. مش حتصير اصلا. لا الحمد لله اثنيناتنا we have the same mentality، اثنيناتنا we don't ما بدنا اولاد. You never know. This is whatever. فيك you can start with the pet. Exactly. يعني it's انا nice. اخرتي dog، a puppy. وعدلي اصلا his favorite thing يكونوا puppy وبسينة اصحاب. فاخرتنا we'll get a puppy and a cat. Worst case scenario. That's so nice. That's so nice. اخرتي puppy. That's like a cat. انا I had I جبت dog. انا الكورونا الحمد لله يعني كل شيء صار. كل شيء صار negative، كل شيء في اشياء الحمد لله كانت positive، منها هاي البودكاست ومنها جبت بيلا يعني ال baby تبعي. ف she's a dog كمان، لانه عرفتني كيف شو يعني. انا ما كنت بعرف. okay كلنا بنحب ال dogs، بس لما تربي غير موضوع. They say it's like a whole, it's like a kid. It's like a baby, yes. Yeah, it's a lot of responsibility. حتى my brother got a dog وقال لي يعني ما بعرف شو عملت، لأن كتير بدك تقعد وقت وتربيهم و it's responsibility. Great ليلى مراد، thank you for coming. إذا في شيء بعد هيك ما قلنا شو بدك نقول؟ Can I ask you a question? Yes. شو طموحك أنت هلا؟ It's a big question. ما هو طموح مش ضروري يكون كتير deep، في يكون بدي طلع أكتر شيء مصاري بالدنيا. لا طموحي هلا honestly طموحي البودكاست. Yeah? Yeah, this is my new baby. Yeah. بس أنه طموح بهالمرحلة اللي أنا فيها already عم بعمل اللي عم بعمله أو already عملت. يعني أنا بالنسبة لإلي هو the hard work، هو the success in general. ف it's كمان بس الاستمرارية و maintaining اللي أنا عملته. Yeah. The new thing is the podcast. The new thing always كمان على إنه أي project photoshoot أو video shoot إنه to keep on improving. Yeah. لأنه it's endless. فأنا I'm blessed إنه حققت طموحي، عم نعرف نحكي بالاشياء اللي انه اهم شيء واحد يعمل اللي بحبه. فانا لما already اخترت المجال اللي انا بشتغل فيه اللي هو انا بحبه، ما كان مجال انه انجبرت عليه او شيء، بالعكس انا كنت دراستي شيء وعملت فوتوغرافي. شو درست؟ كنت فايت business وما كملت. بس فايت وما عارف ليش، يعني فايت انه مخلص مدرسه فايت على الجامعة انه ما عارف ما بدي هيدا الشيء. yeah 100%. فكان بدي فوتوغرافي وما كان في major photography بوقتها بالجامعة، انه كان في كورسز بس I knew that this is something that I want to do. فثاقبت الظروف انه ما كملت بالجامعة، ظروف مادية انه ما قدرت كمل، فقلت انا no problem. يعني اجتني انه مثل حظ انه خلص انا ما عندي مشكلة، كنت exactly عارف شو انا بدي. والله برافو. so طموحي انا عم بعمله، بس الاستمرارية وانه واحد يضل يشتغل على حاله هيدا اهم شيء. بس شو طموحك انت؟ شطوره بالاسئلة. ايه على فكرة انا كنت، انا درست صحافة. okay. yeah مع انه ما كان بدي اكون صح. بتعرف انا شو كان بدي اكون؟ كان بدي اكون مذيعه تلفزيون. okay. بعدين اشتغلت بالتلفزيون بس مش كمذيعه. okay. وواحد قال لي ما عندك ال look تكوني مذيعه. مثل ما قلت لي انه ما تعمل، قربي الميكروفون، ما تعمل دكتور نفساني، ترى نفس الشيء طرقني اياها هيدي. شو قال لك؟ ما عندك ال look تكوني مذيعه. انت ما عندك ال look؟ I was like excuse me. فتحت قناة على اليوتيوب. okay. وهلا يعني ما حدا بيحضر تلفزيون، so I was like you have the look, you have the character، وانا بعتقد ال character اهم من ال look. ايه 100%. I think if you don't have a personality خلص. مزبوط. You're replaceable. You're just a وغير model. هيك انه كمان هلا ال look اللي عم ال traditional look وال traditional كمان experience القديمة اللي هيك stage شوي صغيرة تغيرت. ايه. هلا you should بس end it to be yourself. 100% natural be هيدا. بس it's funny يعني بضحك لان بلشت قناة على اليوتيوب صار عندي like 2 million و like مين بيحضر البرنامج اللي انت عم تعمله؟ yeah. It was funny دايما بفكر فيها، I'm like sucker. yes. بس، بعتي له message. لا لا، هو العالم دغري بتقطعهم. You can't have، اذا عندك عالم سلبية دغري انا بقطع اي شيء سلبي بحياتي دغري بقطعه. I'm like yes I can't do that. مش ناقصني، مش ناقصني بتفكيري اصلا شيء سلبي. خلص قلت لك انا I'm in this new phase. ما بدي شيء سلبي بحياتي. I'm done. السلبية موجودة على طول. كنت انا ما اشوفها صراحة، لانه انا بطبعي ايجابي، بطبعي انه ما باخذ ال negative دغري، ما باخذ النية العاطله. حتى بالعالم؟ بالعالم ايه، يعني كثير بتاكلي ضروبه كثير. ايه. فانا على طول باخذ النية المنيحه، بعدين بطلع انه ايه انه اكلت ضرب. انا خلص مرة كفاية. بس بتحطي انت لما بتشوفي شخص بتحطي انه I'm not gonna trust that person yeah. until he proves the opposite. 100%. صار هلا صرت هيك. قبل ما كنت، بس هلا صرت I trust my gut. يعني اذا بحس شيء negative vibe مع شخص خلص I trust it. I know انه خلص مش مضطر. It's not gonna work. Yeah. If I feel super comfortable خلص بعرف. بس if I don't عرفت. I should trust this. يعني We should always follow the gut feeling، لأنه totally. بيمرق معنا، بس مرات you get distracted أو بتنسي، ولما يصير الغلط مع الشخص بالمعاملة بترجع بتقول you know what، أنا I knew that, I felt that، بس I ignored it. بالضبط. بتصير هاي كتير معي. بالضبط. Yeah, that's why you have to trust. كفاية هيدي ال just trusting everybody, no. Yes. خلص من الأول بتعرف إذا إيه إيه، إذا لا خلص. صرنا هلا شوي هيك أكتر في boundaries. Boundaries و individual أكتر، أو مش individual، صار عنا إيه فهمت عليك. our own space. Yeah. قبل كانت القصص إنه مضطر الأشخاص يعني يفوتوا على حياتك، لا هلا صار Yeah. في احترام أكتر إيه لل space. 100%. Yeah, yeah, yeah. And I think this is so good because مش ضروري الكل يكون your best friend. This is هيدا اللي تعلمته. أنا بحب like إذا شخص كتير I get along with them بحب خلص يكون كتير قراب، بس تعلمت إنه مش ضروري. مش ضروري. Yeah. و it's healthier sometimes يعني. Yeah, لأنه sometimes. لأنه هلا حلو ال best friends، بس كمان بتصيري تعذري أكتر لما بتكوني مش حاطة ال expectation منه كتير عالي. Yeah. بس إنه boundaries حسب الشخص كيف يتعامل معك تعامل له. This is what I this is new. How many friends do you have? Like two. بنعدوا يمكن ثلاثة. Okay. I have lots of friends، بس close friends كتير. I'm very picky. Okay. With the energy اللي بتكون حواليا. I don't like just bad energy. حتى إذا like إذا I become friends مع شخص و we're good، بعدين في موقف ما بحبه immediately. خلص ما بترحمي ابدا. صرت هيك انه ما عندك ال energy تضيع وقتك. Exactly. فيها. اذا في موقف وخلص، I think من المواقف فيك تعرف الشخص، like اذا صار شيء خلص عم بيفرجيك هالشخص هو شو نيته، you know، مش ضروري like بيقدروا يحكوا قد ما بدهم انا هيك وانا هيك، بس انت بتعرف من الواقف. بس هيدي انت you are mature بعمر صغير، انه انا هاي مرقت يعني مرقت فيها هلا، مرقت فيها لانه هلا بطل عندي ال energy. اذا بحس negativity خلص ما بضيع وقتي. بس قبل كنت لا اعطي فرص كتير اكثر، انه كان يعني ما بعرف عندي ال energy انه جرب وما بيأثر، واذا الشخص الثاني غلط او كذا انه ما اتاثر. بس هلا لا، صار في انه مثل ضياع وقت، لانه I'm busy، بالضبط. عندي كثير. This is it, I'm busy now. Like ما عندي وقت محدد حضيعه على شخص، مش كتير، ولا حضيعه على شخص مش ضيع، يعني حقضيه مع شخص it's worth it. You know what I mean? It was worth it every second, every moment having you here. Right back at you. It was عن so جد nice. حبيبتي, it was amazing. My first podcast and it was awesome. Thank you for coming. Thanks for having me. و follow me لأنه أنت 2 مليون. Follow حكمة everyone. بدي أقول follow her. Subscribe to this podcast, like, share. Thank you so much حبيبي. Thank Good luck. you. Thank you so much. Thank you. Always great to talk to you. Same here. Bye.